لك ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. دونك عاودت جيت لكم اليوم بنوفيل فيديو. في الفيديو تاع اليوم حبيت نهضركم على ان تيب دو بو اللي هو لي بو غراس. دونك نقول لكم البنات اللي عندكم اون بو غراس، نقول لكم كيفاش تعرفوا اسكو عندكم اون بو غراس ولا لا. نقول لكم اذا عرفتوا بلي عندكم اون بو غراس اي كو عندكم دي بوتون اي دي امبيرفيكسيون اللي يخرجوا على جال ليكسيد سيبوم، نقول لكم كيفاش لازم ديروا باش ما يخرج لكمش هاد لي امبيرفيكسيون، باش تنقصوا منهم، اي كيفاش لازم ديروا لابو ديالكم كي تكون عندكم اون بو غراس. دونك نبدا بلو بروميير بوين لازم نهضر عليه، هو كيفاش تعرفي اسكو عندك اون بو غراس ولا لا. دونك لا بو غراس هي سي لا بو اللي تشوفوها بليك البري. دونك كي تنوضوا الصباح تلقاو لا بو تاعكم تبريي باسكو اون فيت لو سيبوم يتخدم كي تكونوا راقدين ولا au cours de la journée. Donc كي ديروا ان ماكياج ولا حاجه، دونك لو ماكياج تاعكم ما يشدش بيان اي كو يتعفن وتشوفوا بليك لا بو تولي تبريي، شو كي تشوفوا روحكم هكا تلقاو بلي راكو تبريو. اون بليس دو سا كي توشيو لا بو ديالكم تحسوا بلي تحسوا شغل الزيت تخرج. اي تاني كاين ان اوتر سين اللي تعرفوا به اسكو عندكم اون بو غراس ولا لا، سي لاكني ولا لي بوطون، لي غرو بوطون ولا اللحب هذاك رقيق اللي يخرج اي لي بوين نوار. دونك هادو سي ان سين كو عندكم تاني اون بو غراس. وإذا تاني عندكم اون بو ميكس غراس، معناتها كو ما عندكمش لا بو غراس على كامل لو فيزاج، ما عندكم لا بو غراس غير في لا زون تي اللي هي لو فرون لو ني اي لو مونطون. دونك يكون عندكم الحب ولا لاكني ولا لي بوطون، هذوك لي غرو بوطون اللي يخرجوا لكم غير في هاد لي زون، دونك في لو مونطون ولا في لو ني ولا في لو فرون، معناتها ما عندكمش اون بو غراس على كامل لو فيزاج، ما عندكم اون بو ميكس. دونك غراس في لا زون تي اي نورمال في لو ريست تاع لو فيزاج ديالكم. Mais les deux types de peau, ils ont les mêmes soins, les mêmes produits, la même routine. Donc, le type de peau taille, c'est une peau mixte à gaz. Donc, la zone T, surtout le front, les produits, les faits des boutons et des imperfections. Et donc, il y a la zone qui est généralement grasse, il y a la zone des elbows. Donc, la première chose c'est que la peau grasse, تحق تكون بيان نيتوايي، سورتو لو نيتواياج، باسكو كي تخرجوا برا ولا ميم كي تقعدوا في الدار كاين ليكسيد سيبوم هذاك الى ابسورب كامل لي زامبورتي باسكو كتر من لي بوساج، باسكو هذاك ليكسيد سيبوم ان فيت سي كي سي ان اكسي تاع لو غرا اي دونك يجبد كامل لي بكتيري اي تو، ولي بكتيري تاع الوجه كي يتخلطوا مع لو سيبوم مع ان اكسيد سيبوم يفورميو les boutons et les points noirs et les imperfections. C'est pour ça que les peaux grasses ont beaucoup plus les boutons à les autres types de peau. Donc كيفاش nettoyer la peau ديالكم كي تنوضوا الصباح. donc la première étape اللي je vous conseille ديروها c'est تمسحوا بلو ميسيلير parce que qui est conçu pour les peaux grasses. donc je vous conseille d'utiliser les produits اللي مكتوب فيهم بلي c'est pour les peaux grasses. donc les produits اللي مخدومين ليكم spécialement لي زون ميسيلار. وعلاش؟ باسكو ان فيت كاين ان اكسيد سيبوم اللي يتفورما بوندون لا نوي كي تكونوا راقدين. كي تنوضوا الصباح لا بروميير ايتاب اللي لازم ديروها سي كو تنحوا ليكسيد سيبوم. دونك تنحوا لو سيبوم هذاك اللي يكون بزياده في لابو ديالكم، اي دونك هكا تيفيتيو ما يقعد هذاك لو سيبوم بوندون لا جورني، باسكو ميم بوندون لا جورني يزيد يتفورما انكور بلوس. دونك ابخي ما تغسلوا بلو ميسيلار، انا واش نقول لكم سوا تغسلوا بان صابون اللي يكون سبيسيالمون مخدوم لي بو غراس. انا لو سول لي سيتو تسمع لو صابون اللي سيتو هو تاع الديل وهذاك اللي بيان سي فري كي ينشف ايتو كي ينقص شويه لاكني، مي وشنو شغل نحسو كو يا غريسي شويه لابو، شغل كي ديروه بزاف تكثروا منه لابو تولي ديزيدراتي وتنشف ايتو، دونك ماشي حاجه مليحه. انا واش نقدر نقول لكم ان سكي كونسيرن لي جيل نيتوايون اللي نعرفهم، دونك دو بريفيرونس ديروا ان جيل نيتوايون اللي يكون مخدوم بور لي بو غراس. انا عندي سوا هذا اللي وريته لكم في دانيير فوا تاع اورياج، هذا يخلص بالخف سي دوماج. ان توكا هذا جو كونساي لي في اللي ما عندهمش لي امبرفيكسيون، باسكو ماشي مخدوم لي امبرفيكسيون، كتب لك ينيتوا يبوريفي وينحي ليكسيد سيبوم سون اسيشي لا بو. هذه سي un point très important, c'est que ملازمش ديروا des produits qui vont agresser la peau تاعكم، بس قلتها لكم déjà que la peau grasse كي تاغريسيوها كي ديروا لها des produits اللي ياغريسيوها راهي رايحه تولي encore plus grasse. كي تحبسوا ما ديروا هذوك les produits. donc il faut choisir des produits اللي يكونوا ينحوا ليكسيد سيبوم sans assécher la peau. وهذا donc c'est l'un de ces produits هذوما يعجبني بزاف.
كاين تانية تاع نوتروجينا، هذا سي بوكو بلوس بور لي بو ميكس غاز خلاص ليه. هذا فاش مليح سي كو ينقص لي بوين نوار. دونك حاجه لي بوطون ما نقدرش نقول لكم كي ينحي بزاف لي بوطون ولا ينقصهم شويه، مي بوكو بلوس لي بوين نوار. انا كي كنت نديرو لي بوين نوار ما كانوش كامل اكزيستيو، دونك هذا فاش يعجبني بوكو بلوس. الا عندكم لي بوين نوار اكثر ملي عندكم لي بوطون هذا هو اللي يوالمكم. سينون كاين لو ميور تاع لي ميور كامل اللي عاودت لقيتو غير كيما دايوغ عاودت شريتو باسكو ما كنتش نلقاه، سي تاع افان لو جيل نيتويون تاع افان. هدايا بور بو غراس ا بروبليم. هذا الا عندكم دي امبرفيكسيون دي بوطون دي بوين نوار دي سيكاتريس تاع لي بوطون ما تخموش بزاف، غير هذا اللي يوالمكم. دونك هذا سي لو ميور. اون بليس اون نوازيت تكفي باش ديروا كامل وجهكم، يشد لكم 5 شهور ولا ما على باليش انا شحال. بزاف هايل. دونك هذا الا عندكم دي بوطون دي امبرفيكسيون نحيهم لكم مع الوقت، مي شنو لازم تصبروا كيما قلت لكم. اي دونك هذا سي لو ميور اذا عندكم دي بوطون، ولا واذا ما عندكمش تقدروا تيتيليزيو اللي وريتهم لكم افون. دونك دوكا ابخي ما تنيطوايو لا بو تاعكم صباح يلفو هيدراتي لا بو. هذه حاجه باينه صباح وفي الليل، باسكو ميم لا بو غراس تحق ليدراتاسيون. كاين اون بو غراس اللي تكون ديزيدراتي دونك توشيوها لي غراس فيها دي بوطون اي اون بلوس دو سا تقشر. دونك شغل سي هذه معناتها اون بو غراس ديزيدراتي. دونك اون بو غراس اللي عندها بوكو بلوس دو غرا كو دو، معناتها عندها لو غرا بصح ما عندهاش الماء. فوالا واش معناتها اون بو غراس ديزيدراتي. انا لا كريم هيدراتونت اللي نقدر نقول لكم عليها سي بيان تاع غارنيي، هذه قلتها لكم ديجا بلي سي ما بريفيري. ou un point تاني très important c'est que il a ديروا une crème hydratante. les peaux grasses ما ديروش تاع tout type de peau ولا تاع les peaux sèches، ديروا تاع les peaux grasses. مخدومه les peaux grasses parce كاين un problème في كامل les crèmes hydratantes c'est que يخلوا un fini gras. à part les crèmes hydratantes اللي مخدومين les peaux grasses عندهم une texture فيها الماء. دونك هادوك مخدومين سبيسيالمون بور لي بو غراس، ما يخلوش ان فيني غرا سورتو هاديه. اي اون بلوس مخدومين يماتيفيو شويه. دونك هذيك كي تحطوها تحت ديروا ان ماكياج تحطوها تماتيفي لكم شويه لا بو ديالكم. دونك دو بريفيرونس ديروا دي كريم هيدراتونت اللي مخدومين لي بو غراس. سينون كاين هذيك تاني تاع غارنيي تاع سون كريم هيدراتونت ماتيفيونت pour les peaux grasses anti imperfection. دونك هذيك اذا عندكم دي امبرفيكسيون تقدروا ديروها. كاين تاني تاع افان تاع لي بو غراس، كاين تاع دياديرمين هذيك سي موان شير باردون. دونك هذيك الماتيفي مي ما تنحيش لي امبرفيكسيون، اي تري بيان اي تري بيان. دونك هادو هما لي سيتوم اللي نقدر نقول لكم عليهم بلي ملاح. دونك هذه يوم بعدك تقدروا ديروا الماكياج تاعكم نورمال. مي ميم كي الا ديروا ان ايكرون توتال، سيو ديروا ان ايكرون توتال تاع لي بو غراس باش يماتيفي لا بو تاعكم اي كو ما تبرييش بوندون لا جورني. وعلاش باسكو الا ديروا ان ايكرون توتال يخلي لكم ان فيني غرا ما راهي ريحه تولي لا بو تاعكم غراس ما يشد لكمش الماكياج وتولي تبري في لا جورني تو. واذا ديروا ان ماكياج ولا ديروا سورتو لي برودوي بور لو تان، خيروا دي برودوي نون كوميدوجين مكتوب فيهم نون كوميدوجين، باسكو هادوك اللي ما تقدروش تخافوا منهم كي يديروا لكم دي بوطون. لي فون دو تان اللي ماشي مكتوب فيهم نون كوميدوجين، لي فون دو تان اللي ولا لي بيبي كريم ولا لي سي كريم، تو سكي برودوي تاع لو تان اللي ماشي مكتوب فيه نون كوميدوجين راح يدير لكم دي بوطون. سورتو بور لي بو غراس اللي عندهم ديجا هاد لو ريسك تاع لي بوطون، تما راهو رايح يخرج لكم اونكور بلوس وراكو رايحين توسخوا لا بو ديالكم. سيو تاني تخيروا دي فون دو تان ولا دي بيبي كريم اللي مخدومين بور لي بو غراس. دونك لي فون دو تان ماتيفيون ولا لي بيبي كريم ماتيفيونت دونك ولا لي سي كريم، المهم لي برودوي لي كونو ماتيفيون اي مخدومين سبيسيالمون بور لي بو غراس. كاين اون بيبي كريم تاع غارنيي تاع لي بو غراس وريتها لكم، كاين بليزيور بيبي كريم تاع لي بو غراس، كاين بليزيور فون دو تان ماتيفيون، كاين تاع نوت تاع لوريال تاع فلور مارك. دونك يوما بليزيور واللي ils sont pas comédogènes donc ما تخافوش يديروا لكم دي بوطون ولا. et un autre point très important c'est le correcteur qui ديروا فوق لي بوطون تاعكم. il faut pas ديروا ان كوريكتور مادا تنحوه من هذاك لو بوطون وتبلاصيوه فوق بلاصه واحده اخرى في لو فيزاج، باسكو سينون راكو رايحين تجيبوا لي بكتيريا من هذاك لو بوطون وتحطوه في بلاصه واحده اخرى. دونك راكو رايحين تعديو هذيك البلاصه بلي بوطون وتكم يولي معمر بلي بوطون في باطل. دونك vaut mieux ديروه بان بانسو. واذا تقدروا تيفيتيو تو سكي ماكياج فوق لي بوطون vaut mieux تيفيتيو. دونك فوالا. دوكا كي تعاودوا تولوا للدار لاشي لازم تعاودوا تنيطوايو لابو تاعكم. ولا بروميير ايتاب كي تعاودوا تدخلوا للدار سي بيان ديماكيو وجهكم، هذه حاجه باينه باسكو لو ماكياج سي وسخ. دونك كامل لي بو لازم يديماكيو. انا جو كونساي تخيروا دي زو ميسيلير باش ديماكيو. اذا زعما حبيتو ديروا لي زويل ديماكيونط فو ميو ديروهم غير في عينيكم، باسكو الا ديروهم في كامل لو فيزاج
ما حيولي الفيزاج تاعكم غراف وميو ديروا غير في العينين و واش تحنقول لكم ثاني. دونك كي ديماكيو بليزو ميسيلر لازم تعاودوا تغسلوا وجهكم موراها باسكو يخلوا هذاك لي في تاع شغل اللي يتلاصقوا شويه. كيما قلت لكم تعاودوا تغسلوا بان جان نيتايون، واحد من جان نيتايون اللي وريتهم لكم. ومن بعد واش جو كونساي ديروا سي اذا عندكم دي بوطون، اذا ما عندكم دي بوطون ديروا لو دروز ولا لو تيرمال ولا نيمبورط كال عفسات بور رافريشير لو توب تاعكم. مي سينو جو كونساي ديروا اون لوسيون ديزانكروستونت كيما تاع اورياج هذيك. وعلاش؟ باش هكا ديزانفيكتي لي بوطون وتنحي لي بكتيريا من لي بوطون باش لي بوطون ما يتصالهمش اون انفلاماسيون. واذا ما عندكمش اون لوسيون ديزانكروستونت فو ميو ديروا دو بريفيرونس ديروا لو سيترون. مي وشنو ماشي كل يوم اون بليس غير في لي زون اللي عندكم لي بوطون باسكو لو سيترون ينحي لي بكتيري و يديزانفيكتي لي بوطون. دونك تقطعوها على زوج، تحكموه غير في لي زون اللي عندكم دي بوطون، تحسوا بليك سا بيكوت وكامل سي نورمال باسكو راهو يقتل لكم في لي بكتيري. اي هكا باش تيفيتيو كو لي بوطون هذوك يعديو لي زوطخ زون تاع لو فيزاج ديالكم. سينون اذا عندكم دي سيكاتريس تقدروا تخلطوا العسل و لو سيترون و لابليكي على وجهكم، هكا تاني يكون ان ريزولتا هايل. دونك انا واش ندير كون كيكونوا عندي دي بوطون، ندير ان سوان قبل ما نرقد، ان سوان انتي امبرفكسيون تاع كاين بليزيور سوان انتي امبرفكسيون. كاين لا سيكالفا تاع افان الي ترو بيان هذيك وشنو غاليه شويه، كاين هذه اللي موان شار تاع اورياج اللي راهي عندي دوكا. دونك دوك نقرا لكم واش مكتوب فيها. مكتوب سيت سوان انتي امبرفكسيون ليميت لي بوطون اي لي مارك ريزيدوال بور بو غراس امبرفكسيون. دونك هذا فاش يعجبني سي كو صحي ينحي فريمون لي مارك تاع لي بوطون تسمى لي سيكاتريس تو. مي وشنو حتى ريزولتا ما يبان بالخف، لازم ديروها بزاف اي يبان لو ريزولتا تاعها. دونك انا هذه جو لابليك قبل ما نرقد وصباح ندير هذه. دونك هذه صباح وهذه قبل ما نرقد، تسمى هذه جيدات بها لابو تاعي قبل ما نرقد في الليل، وهذه نديرها كوم كريم دو جور. دونك هكا نديرهم دي فوا كيما نخرج كيما نسحقش حاجه باش نماتيفي لابو تاعي باسكو دايما نماتيفي با هذه سي ندير هذه صباح ونزيد نديرها العشيه كيما نخرج. دونك هذا سي ان سوان اللي يعجبني بزاف اللي نديرو قبل ما نرقد. دونك لي غوماج اي لي ماسك هذه حاجه باينه اون فوا بار سيمين. وشنو كي تخيروا لي غوماج تاعكم خيروا دي غوماج اللي يكونوا رقاق، لي غران تاعهم ماشي خشن باسكو سينو تاغريسيو لا بو. دو بريفيرونس خيروا غير لي برودوي اللي مخدومين بور لي بو غراس. ميم لي ماسك ديروا دي ماسك ا باز دارجيل باسكو لارجيل ابسورب ليكسي دو سيبوم. دونك سي لارجيل فيرت هي الحاجه اللي توالم بوكو بلوس لي بو غراس. فوالا دونك و ايفيتيو دونك تقشروا لي بوطون ولا تنحوهم ولا توشيوهم بزاف باسكو سينون تصالهم اون انفلاماسيون بعد يطولوا باش يروحوا يخلو دي سيكاتريس. alors normalement c'est fini pour la vidéo تاع اليوم. قلت لكم كامل واش لازم ديروا الا عندكم اون بوغراف باش تيفيتيو لي بوطون لي امبرفكسيون باش تنقصوا ليكسيد سيبون ديالكم. جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو، وكيما قلت لكم ما تنساوش تقولوا لي اون كومونتير كامل واش عجبكم وكامل واش ما عجبكمش. نقول لكم بقاو على خير، على بروشين ان شاء الله. باي باي.